السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محل أثاث الثقة. أثاث الثقة كما عودتكم كل يوم رانا نجيوكم مع عفسة جديدة. اليوم خيرنا باش نجوكم بصالون اللي غاب لمدة طويلة. هذا الخطرة راه ولا le salon XS كما يقول لك، toujours ب la forme تاعو، toujours بالصنع تاعو، حاجة لي bien finie. الصالون هذا XS اللي مخدوم بال galaxie، حاجة ما شاء الله خوتي، هذا تاعو في الشباب des 30 ما شاء الله. عاود ولا كما قلت لكم بقوة بعد ما غاب. هذا الخطرة راه ولا وفيه plusieurs couleurs، كما يقول لك اطلب والامانة توصل عندك حتى الباب الدار. قبل ما نبدا نوصف لكم الصالون، نشكر les abonnés تاعنا اللي راهم toujours في القمه. بكم نتوما اللي وصلنا للمستوى. حنا رانا هنايا toujours باش نخدموكم، كثرونا من ال j'aime برك، رانا في رمضان، مساعدة كاينه، روح الثقة، حاجة ما تخصك. نبدا لكم صالون على بركة الله. كما قلت لكم خوتي، الصالون هذا بعد ما غاب راهو ولا بقوة. الصالون اللي مخدوم بال D 30 ومخدوم toujours بال tissu anti-tache، encadrement تاعو كامل بال bois rouge، بال garantie من محلات اثاث الثقة. نبدا لكم على بركة الله. الصالون deux places تاعو، هاوليك la finition، حاجة لي bien finie. شو الخدمة تاعو لي toujours كيما كان وعاود ولا بقوة. خدمنا لكم هنايا، درنا لكم des jetés هديه من مؤسسة اثاث الثقة. plus عنده هذا شغل تاع الظهر، وهو ثاني مخده، حاجة toujours ب la ouate، حاجة خشينه وحاجه bien finie. نحب ندخل لكم للداخل، donc ندخل لكم للداخل باش تعرفوا la finition تاع الصالون. شوف la finition تاع الصالون toujours bien finie. اي حاجة راكم في محلات اثاث الثقة، اثاث الثقة toujours تخمم على الجودة وعلى la finition. نروحوا sur côté تاعو اللي خدمنا هنايا ب les boutons، هاوليك درنا لكم هنا قفافل شابين، درنا لكم design هنايا بالخياطه bien fini. شوف l'encadrement تاعو، حب يقول حاجة في الخشين، حاجة ماشي قال لي تزغد ولا. ال trois places تاعو، ال trois places حنايا كي نقولوا trois places هو راهو large، الله يبارك راهو large، حب يقول يقدر يفتح حتى quatre places. la preuve انسان كي يقعد شوف مازال بلاصة ومازال بلاصة ومازال بلاصة، حب يقول الانسان يستفاد منه. هذايا toujours ب les jetés هديه من المؤسسة. le tissu تاعو فيه مخدوم بال galaxie، وال galaxie les clients تاعنا اللي شراو علينا يقدروا يكومونتيو لنا. هاو ال galaxie، le pied تاعو من تحت مخدوم كامل بال hêtre، حتى ال milieu درناه خممنا عليكم باش يكون bien renforcé، حاب يقول solide من تحت. اي place تاعو هاوليك حاجة اللي باينة، ما كاينش اللي ما يعرفش ال XS. XS معروف في محلات اثاث ثقة، هذا هو وال pilote من اول الصالوات اللي خدمناهم في محلات اثاث ثقة، واللي دار شهره وضجه في كما يقول لك في السوق تاع مدينة القليعه ولاية تيبازا. هذا الصالون اللي toujours هو ولا طلبا كما يقول لك، tellement les clients تاعنا يدومونديو يقولنا وراهو الصالون XS، وراهو بقاو غير ال coquillage وال pilote. هذا الخطرة راه ولا ال XS بقوة و les couleurs اللي تحبهم. في الاخير معايا واش نقول لكم، السعر تاعو راه ب 13 مليون 800. toujours هذا الثقة قلنا لكم راكم في رمضان نساعدوكم كيما تحبوا، دير السومه لروحك يوصل عندك للدار وخلص الدار. ما عليا غير نقول لكم في الاخير بارك الله فيكم، كثرونا من ال j'aime، ابونيو معنا، راه كل العشية راه كاين مفاجات مع l'équipe تاعنا اللي ساهرين، ولا اللي كما يقول لك الرجال الخفاء اللي راهم مور الكاميرا toujours ساهرين على جالكم. صحة شريبتكم، سلام.